سبحانك اللهم فاكيد تعالى رأي الله وبحمدك أو خس صفتنا دي تعالى وتبارك اسمك أو بركة على دينمستا وتعالى جدك أو شد شانستا ولا إله غيرك أو نشتد لايق بندقي أو عبادت بغير لتانا حسوك أعوذ بالله فنغرم فالله تعالى سرا من الشيطان الرجيم ده شيطان نتل شوينا بسم الله شروكم فنمد الله الرحمن الرحيم شعام مهربان وخاص رحم كون كده الحمد لله صفتنا ده كمال طول خاص الله تعالى لردي رب العالمين شپالون كده طول مخلوقات ده الرحمن الرحيم داسي الله چه عام مهربان و خاص رحم كون كده مالك يوم الدين مالك و بادشاہ ده دو رزد جزاء إياك نعبد مخاص عبادتك وإياك نستعين أو خاص تانا مدد غارو اهدنا الصراط المستقيم يا الله خاي مكتلار برابر صراط الذين أنعمت عليهم لا ردها غكسانو چتافها غيبان دي إحسان كرده غير المغضوب عليهم نلار دها غكسانو چپها غيبان دي غزب كرشوه ولا الضالين او نلار د گمراهانو آمين الله جل جلاله زمن دعا قبول کړي بسم الله شروكم فنمد الله تعالى الرحمن الرحيم عام مهربان وخاص رحم كون كده قل هو الله أحد ويا پیغمبر صلى الله عليه وسلم الله جل جلاله يوذات دي الله الصمد الله جل جلاله بحاجته بنياز دي لم يلد ند الله جل جلاله سخسوك زگدري ولم يولد او نا الله جل جلاله لچا سخزگدل دي ولم يكن له كفوا احد او نشتد الله جل جلاله بشان حسوك الله اكبر الله تعالى دير لويدي سبحان ربي العظيم فاكيد رب زمال راتي لويدي سمع الله لمن حمده اوريو قبلوي الله تعالى وينادها غشا سوق دها صفت كوي ربنا لك الحمد اي رب زمنغا تعالى رحمد ندي حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمد ندير طيبا باك مباركا فيه چه بركتنا بكيا چولي شويدي الله اكبر الله تعالى دير لويدي سبحان ربي الاعلى فاكيد رب زمال راشدير اچت دي الله اكبر الله تعالى دير لويدي اللهم اغفر لي وارحمني واهدني وعافني وارزقني يا الله ما تبخنا وكري وما رحم وكري واهدني وما تهداية وكري وعافني وما روح كده هر قسم مصيبتنا وارزقني او ما تباك وحلال رزق راكري الله اكبر الله تعالى دير لويدي التحيات لله طول وينا ولا عبادتنا خاص الله لردي والصلوات او بدني عبادتنا والطيبات او مالي عبادتنا طول خاص الله لردي السلام عليك سلام دي فتاباندي ايها النبي اي نبي صلى الله عليه وسلم ورحمة الله ورحمة الله تعالى دي وبركاته وبركته غدي فتاباندي السلام علينا سلامت يا الله تعالى دي فمقباندي وعلى عباد الله الصالحين او دا الله تعالى فتولني كانوا بندگانو باندي اشهد ان لا اله الا الله زگواهی ورکم چی نشت دی لائق دی عبادت بغیر دا اللہ تعالی نحسوک واشهد
او زگواهی ورکوم ان محمدا عبده ورسوله یقینا محمد صلی الله علیه وسلم دا اللہ تعالی بندو دا رسول دے. اللهم صل على محمد الا ترحمتنا وليگی بمحمد صلی الله علیه وسلم باندی وعلى آل محمد او پکورنی دا محمد صلی الله علیه وسلم باندی كما صليت لك سنگچتا رحمتنا ليگلیو على ابراهيم فابراهيم عليه السلام باندی وعلى آل ابراهيم او پکورنی دا ابراهيم عليه السلام باندی انك حميد مجيد بشك تستایل شوی مجيد او چت شان والائی. اللهم بارك على محمد يا الله تعالى بركتنا وليگی فمحمد صلى الله عليه وسلم باندي وعلى آل محمد او پکورنی دا محمد صلى الله عليه وسلم باندي كما باركت على ابراهيم لك سنگچتا بركتنا ليگری پا ابراهيم عليه السلام باندي وعلى آل ابراهيم او پکورنی دا ابراهيم عليه السلام باندي انك بشكت حميد استعليش مجيد او چتشان ولاي. اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم الا زبنا يغارم پتا پوری دا عذاب دا جهنمنا واعوذ بك من عذاب القبر او پنا يغارم پتا پوری دا عذاب دا قبرنا واعوذ بك من فتنة المسيح الدجال او پنا يغارم پتا پوری دا دجال دا فتنینا واعوذ بك من فتنة المحيا والممات او پنا يغارم پتا پوری دا فتنی دا جوند او دا مرگنا. اللهم ربنا الا زمونگ ربا آتنا راكي منتا في الدنيا حسنة فدنيا كي خستجن وفي الآخرة او پاخرت كي حسنة خستجن بجنة وقنا عذاب النار وقنا او اسات من عذاب النار عذاب دورنا. السلام عليكم ورحمة الله سلامتي ورحمة الله تعالى دي پتا سباندي. اللهم اے الله انا نستعينك بشك مدد غارو دتانا ونستغفرك او من بخن غارو دتانا ونؤمن بك او من ايمان راو فتاباندي ونتوكل عليك او من توكل او اعتماد كو فتاباندي ونثني عليك الخير او من صفت كوستا خستا ونشكرك او من شكر ادا كوستا ولا نكفرك او من ناشكرين كوستا ونخلع او من جداكيغو ونترك او من بريدو من هاغ تالرا يفجرك تستانا فرماني كوي. اللهم اي الله إياك نعبد مخاص تال بار عبادت كو ولك نصلي او من تاد بار مسكو ونسجد او من سجد كو وإليك نسعى او من ستا طرفتك ششكو ونحفد او من تيزي او جلدي كو بعملك ونرجو رحمتك او اميد لرو ساد رحمت ونخشى عذابك او من يريق استاد عذابنا إن عذابك يقينا استا عذاب بالكفار فكفار باندي ملحق توستكيد كده.